السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الديان المنان، والصلاة والسلام على رسول الإنس والجان، وعلى آله وصحبه ما تعاقب الملوان وما تواصل الجديدات. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلسان عربي مبين. صدق الله العظيم. سماحة رئيس مؤسسة إحياء اللغة العربية باكستان، وسماحة نائب رئيسها، وأصحاب الفضيلة أعضاء هذه المؤسسة، وأصحاب الفضيلة الأدباء النبغاء الأكارم الأفاضل الذين تفضلوا بمشاركتهم في هذه المناسبة الطيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن من حسن حظي أن أتيحت لي هذه الفرصة التي أستطيع أن ألتقي بإخواني الأدباء، بإخواني الماهرين في اللغة العربية والبارعين فيها بفضل الله سبحانه وتعالى. سادتي الأدباء وإخواني الأفاضل، إن موضوع هذا الملتقى وهو ملتقى المؤسسة الخامس، وهو ملتقى أدبي علمي عربي. موضوع هذا الملتقى إنشاء دار الترجمة لنقل وتعريب الكتب الأردنية للمؤلفات لمشايخنا من أعلام السند والهند الذين تركوا مآثر علمية وأعمالا مجيدة ذهبية، ولكن في اللغة العربية. كيف نتمكن من نقلها إلى اللغة العربية الحية العالمية لتكون هذه المؤلفات القيمة التي لا غنى عنها لإخواننا العرب؟ فيها درر، فيها فرائد، فيها لآلي لا غنى عنها لإخواننا العرب. يا ليت فائدة هذه الكتب التي ألفت في اللغة العربية تكون أنفع وأشمل وأقوى، لكان أحسن. هذا موضوعنا، موضوع اليوم. ترجمة كتب ألفت في اللغة الأردنية إلى اللغة العربية. ما هي اللغة العربية؟ لغة حية مزدهرة متطورة عالمية. ها هو ترجمة لها أهمية كبيرة، أهمية بالغة، وقد شهد بأهمية الترجمة التاريخ. لها أهمية كبيرة، دور لماع بارز كبير في نقل العلوم والمعارف والثقافات والحضارات بين الأمم والشعوب. الترجمة لها دور في مد جسور
التواصل والتخاطب والترابط بين الأمم والشعوب. ونحن نصدق أن العصر الأموي والعصر العباسي كم تطور وازدهر ما شاء الله. كان دور الخلفاء العباسيين خاصة دورا بارزا، دورا أعظم زاهرا سبحان. ولكن للترجمة دخل كبيرة، نقلت الفنون والعلوم السريانية والعبرية اليونانية إلى أي شيء اللغة العربية. ولذا كما قيل لولا الترجمة لضاعت حكمة اليونان. وقد حفظ التاريخ هذه الكلمة وهي شهيرة جدا، وأنتم تعرفون ما شاء الله أيها السادة، لولا الترجمة لضاعت حكمة اليونان. هذا بعيد. نأخذ من الخليج. هذه البلاد الأوروبية الغربية تطورت وازدهرت، سارت إلى الأمام، عندها ما شاء الله ابتكارات حديثة جديدة يشهد بها التاريخ، ولكن لا غنى لها عن الترجمة. ترجمت الدراسات المستفيدة، المعلومات الوافرة إلى لغة هؤلاء هذه البلاد من اللغة الأخرى، حتى من اللغة العربية، من اللغة العربية كثير من المبادئ والأساسيات والأصول ترجمت من اللغة العربية إلى لغة، والذي يدل على أهمية وخطورة هذه المهمة الترجمة حث الرسول صلى الله عليه وسلم بعض الصحابة رضي الله عنهم على تعلم اللغات الأخرى الأجنبية من اللغة الفارسية والعبرية. حاجة شديدة. ولذا بفضل الله وكرمه نحن وأنتم أدباء ما شاء الله لهم مغنى، لهم استطاعة، قدرة على ترجمة كتب سلفنا الصالحين التي فيها درر ولآلي. لا شك بأن لكم قدرة كاملة، كما أعرب الشيخ محمد صهيب حفظه الله الأستاذ بجامعة الرشيد قبل 63 سنة. فيما أظن كثير من الإخوة معظم هؤلاء المشاركين الأفاضل لم يولدوا آنذاك. قبل 63 سنة زار الشيخ الجهبس الطنطام الدحير المحدث الكبير صاحب المؤلفات القيمة الشيخ عبد الفتاح أبو غدة رحمة الله عليه بلاد الهند أول مرة. قال رحمه الله لما تعرف على الخزانات العلمية والتراث العلمي التي قد دون وألف وكتب في اللغة الهندوية أظهر رغبته وأعرف عن أمنيته، حقق الله سبحانه أمنيته رحمه الله سبحانه وتعالى. ما أمنيته؟ أن تنقل هذه الخزانة العلمية والتراث العلمي إلى اللغة العربية. وقال رحمه الله لو نقلت هذه المؤلفات
إلى اللغة العربية لكانت أنفع وأكثر تأثيرا على العالم العربي. وإلا لأعتقد هذا كالحرمان العلمي للعرب. حرمان علمي هذا. والمهم سادتي الأفاضل، هذه مهمة كبيرة. كنا نتفكر في الزمن الغابر هل يمكن القيام بهذه المهمة العظيمة؟ كما أعرف بعض الأفاضل أننا لابد أننا نحتاج بحاجة ماسة ملحة شديدة إلى إعداد مترجمين، ولكن بكل أدب واحترام لو قلنا إنه يتوفر. تغير الزمان تطور، اشتدت العناية بتعليم اللغة العربية في عصرنا هذا. نحن سعداء بالمترجمين. مجلتنا مجلة الفجر، مجلتنا مجلة المجد، مجلتنا مجلة البلاغ، مجلتنا مجلة البينات. نحن نتراجع إلى 20 سنة. أين كانت توجد هذه المجلات؟ من كتابها الأفاضل؟ لغة قوية، لغة قوية فصيحة. من أين هؤلاء الأفاضل؟ نرجو الله سبحانه وتعالى أن ينصرنا نصرا مؤثرا، ويمكن أن نقوم بهذه المهمة بفضل الله وكرمه ومنته ومساعدتكم إن شاء الله. هذا هو. ولذا أقبلت المؤسسة على هذه المهمة رجاء مساعدتكم. وأنا أرى وجوها نيرة وكواكب درية من أولي الترجمة والتعريف، ترجمة والتعريف من بيننا. ولذا إن شاء الله سبحانه وتعالى ينصرنا إن شاء الله في هذه المهمة. نرجو الله سبحانه وتعالى أن ينصرنا ويرزقنا التوفيق لإنجاز هذا المشروع العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.